صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله فلوغ. نتمنى البنات يعجبكم هذا الفلوغ هذا. انا ان شاء الله بغيت نزيد نكمل من المحتوى ديال القناه ونبقى ندير لي فلوغ وندير هكا لي فلوغ ديال النهار ديالي، كيفاش كيدوز، كيفاش دوزو انا وولدي غير في الدار. هذه بحال اليوم انا ما خداماش، انا حتى خدم نهار نهار لا. اليوم ما خداماش، ان شاء الله غادي ندوز واحد نهير غير في الدار هكا. الا مشيت لشي بلاصه ضروري نبارطاجيها معكم، ما غاديش زعما ما غاديش نخليكم. ونتمنى يعجبكم الفيديو. ما تنساوش تشتركوا في القناه وضغطوا على الجرس باش يوصلكم كاع الجديد ان شاء الله. انا دابا البنات فطرت. انا بصراحه ما فطرتش، ما كنقدرش نفطر في الصباح البنات، ولكن فطرت ولدي في الصباح هكا. كل مره واش ندير لك بحال اليوم طيبت ليه الشوفان بالحليب. طيبت ليه الشوفان بالحليب نعطيه ليه زوين. كل مره تيشبعوا حتى الوقيته ديال الغدا. انا فطرت ولدي صافي نبدا، ولكن راني بديت تنطيب الغدا بديت كنطيبو. انا نبارطاجي معكم دابا شنو درت الغدا. ما درتش البنات شي حاجه كثيره الغدا. غندير ان شاء الله غندير غير لي ستاك ديال الدجاج. ياك ندير لي ستاك ديال الدجاج نطيبهم هكا بواحد لاصوص بلونش ياك، وندير عليهم الرز. وغادي ندير واحد شويه ديال لاصوب. ضروري حنا عندنا لاصوب هكا فقيت الغدا يا العشاء، حيتاش ولدي متيبغيش ياكل الخضر. يعني ذلك تنحاول بانني نقولبو كندير ليه الصوبه، والصوبه كيبغي يشربها ليا. انا نبارطاجي معكم دابا البنات شنو طيبت. وراني عجنت الخبز مخليه غير يخمر باش نقرصو. لا صوب انا وجدت ليها كما كتشوفوا البنات. درت غير القرعه هذه، درت هاد القرعه هذه الخضراء وبطاطا وحده كبيره وجوج خزويات وبصله ياك. وغادي نجبد عندي شلبانه في الفريكو، غادي نديرها مع شويه القزبره والمعدنوس صافي وغادي نطيبها. بالنسبه للستيكه واعد جبدته من الثلاجه. انا دايره الرز هنا يتسلق، وهنا دايره الخميره، دايره العجينه تخمر ليا. هي خمرت ليا غادي نقرصها. هانتوما انا نوريكم ان شاء الله كلشي البنات كامله كاع على قياسي. غنقطع فهاد الخضره اللي وريتكم دابا اللي كنت ديجا منقياها. انا البنات درت غير الخضره اللي عندي في الدار، ما زدتش عليا. الخضره اللي عندي موجوده في الدار هي اللي غندير بها هكا لاصوب. عندي المهم هو يشربها ليا. من هكا كنحط ليه خضره هكا غير بوحدها، ما كيبغيش ياكلها ليا. هاي البنات انا عندي جلبانه كنقيها ليا ماما، كتشريها وكتنقي ليا معاها وكتجيبها ليا وكنخليها في الفريغو. ملي كنبغيها كنجبد منها. ندير هكا واحد شويه نبردها صافي. هذا القزبر والمعدنوس حتى هو فين درناه. حتى هو ندير منه واحد شويه. بالنسبه للعطريه غادي ندير غير شويه المليحه، نديرو شويه الملحه
انا غادي وشويه ندير فيها الزيت البلديه. صافي ندير فيها مسخون ونحط ديال القلوص. البنات حطيتها في القلبوطه غادا تسلق على خاطرها، وديك الساعه غادي من تسلق غادي نرجع لكم. انا الخبزه البنات من بعد ما كيخمر غنشدو غادي ندير ليه هكا شريطات بالموس. ندير شريطات بالموس نشد هكا الحليب اللي بغيتو ديروا الحليب، بغيتو تشدوا الصفر ديال البيضه، غير الصفر ديال البيضه بوحدو، ديروا معاه شويه ديال الفاني باش ما تبقاش ريحه البيض فيه، وتخلطوه مزيان ودهنوا به الوجه ديال الخبز. هذه ديك الساعه نتوما كتزوقوه باش ما بغيتو، زوقوه بالبيبوله رقيقه ولا الغليظه، ديروا ليه زنجلان، ديروا ليه اللي بغيتو البنات يمكن لكم تزوقوا به. انا اليوم متوفر عندي الشوفان،
غادي نزوقو بالشوفان، كيجي زوين البنات بالشوفان. البنات هاو البنات بعد ما زوقتو بالشوفان شتي من بعد ما زوقتو بالشوفان كي تيجي. دابا غادي نشوف الفران الا لقيتو سخن، غادي ندخل ثاني نتايا غادي ندير لهم كذلك نفس الطريقه، ومن بعد ما غادي يطيب الخبز البنات نرجع لكم.
البنات الخبز كيجي مذهب من الفوق وكيجي زويون. نحط عليكم طريف شتا الكاميرا للداخل تجي زويون البنات من الداخل. انا درت غير 4 الخبيزات قادين شتي كيجي زويون البنات. قلت لكم دابا نخلي لكم المقادير ديالو في صندوق الوصف، غنخلي لكم المقادير ديالو. ديك الخضره ديال لاصوب ها هي حتى هي طابت ليا، غنخليها بما تبرد. غادي نطيب هذاك الستاك ديال الدند، الستاك ديال الدجاج هما دوك الستاك كنطيبهم. ندير الزيت، غادي ندير لهم سكينجبير وندير شويه الملحه وندير شويه الثوم بودره، ديك الثومه المجففه. غندير دابا البنات شويه د الملحه وندير شويه السكينجبير مع الدجاج تيبغي ضروري تحطو السكينجبير. عاد ندير تما شويه ديال شوف نشدهم ونقلبهم البنات هكا. شدهم البنات نقلبهم، نعاود نزيد عليهم شويه سكينجبير شويه الملحه شويه ديال الثوم المجفف. صافي نبقى نقلب فيهم حتى يولي لونهم ذهبي وعاد نوريكم شنو ندير ليه. نحيت الستاك، هما حيدتهم على اللون هذا ولاو ذهبيين. وداك الزيت هذا اللي بقى في هذه المقله هذيك بحال هكا غنزيد عليه كاس ديال الحليب. ما نديرش لا كريمه، نديرها الحليب البنات وندير معها ندير معها 4 ديال الفرماجات لا فاش كيغي. كاين البنات اللي كيبغي يزيد معها شامبينيون، هذا انا غادي نديرها غير هكا. كاين اللي كيبغي يديرها بلا كريم، انا غادي نديرها غير هكا. غادي نقص عليها البوطه نخليها على مهل كيطيب باش تيختار داك الحليب على خاطرو. غنزيد فيها لا طحين لا والو،
الرشه ديال الخشب. البنات ونبقى نخلط فيها حتى يختار لي داك الحليب اللي داير بحال لاكريم. ونخليكم البنات تيختار لي الحليب واللي داير بحال هكا. البنات من بعد ما تيعقد هاد لاصوص كي بحال هكا تيولي خاتر، غادي نزيدو فيه دوك الطريفات ديال لي ستيك باش يشربوا شويه د لاصوص وعاد نحيدو. انا درت الماء يطيب هنا باش يطيب ليا مزيان، وغادي نخويه على الرز باش يسخن ليا، حيت كنت دايره في الثلاجه مبغيتش نسخن. نزل الطريفات ديال الستيك. صافي، وهذا هو غدانا اليوم البنات. كما كتشوفوا الرز مع لبن بالبشاميل. بغيت نشارك معكم البنات واحد الديسير اللي واعر زوين رائع. اول حاجه هانتوما البنات غير البقايا ديال الكيك، اللي كان تيبقى عندكم شي طرفاكه ديال الكيكه بقى عندكم تتشديه كتفرتيه على هذا الشكل هذا ياك. ديجا لا كريم انا هاهي مصايباها شتيها. دي لا كريم فريش ياكي، كتشديها كديري معها السنيده كتطلعها بالباطو. ها هي لا كريم انا اللي درت، هذه هي لا كريم اللي درت، كتكون مسوسه عاد انت كديري فيها السنيده باش تولي حلوه. هي انا طلعتها على هذا الشكل هذا. وهاد الحبيبات هادو اللي كتشوفوا زدت فيها الشوكولا بيضه دايبه وطلعتها بها باش يبقى في هذاك التفرتيت. بالنسبه للتزيين انا عندي تزينوا غير بداكشي اللي عندكم متوفر في الدار. انا دابا عندي غير الزبيب، وعندي هاد الشوكولا ديال ميلكا ديال اوريو، وعندي هاد كيندر هادو، وعندي هاد تيك تاك، هاد البسكويت اللي دايرك بحال هذاك الشوكولات الاخر ما عرفتش شنو سميتو. وهاد الكؤوس هادو للتزيين، هادو الكؤوس اللي كندير فيهم. هانتوما خليكم معايا. اول حاجه غادي نديرها غادي نشد كيكه هكا نديرها بطريقه هذه، بعد غادي نسقيها بهذا الليمون. انا الكيكه عندي غير عاديه الناس كنت دايره غير بالفاني وهذا. نسقيوها مزيان، من بعد كندير فيها كريم، من بعد كنزيد عاوتاني الطبقه الثانيه ديال الكيك. ونعاود عاوتاني نسقيها. شفتوا البنات حنا مشيت تعشيت، درت الكوتي عند خالتي وتعشينا عندها. هذه غير جيت غادي ندير هكا شي حاجه هكا خفيفه وصافي، شي ديسير هكا كندير هذه ديما زوينه. البنات تقدروا ديروها الا كانوا جايين عندكم الضياف.
كنزينيه هكا بالشوكولا بالزبيب صافي. بالنسبه للبنات الثاني غادي نزوقها بهاد الكاكاو ديال نسكوي، غنديرو عليها هكا من الفوق. بحال هكا صافي. ندير فيها حتى هي شويه ديال الشوكولا وندير لها هكا بالزبيب صافي البنات. وهذا راه قلت لكم راه الليمون. بالنسبه اللي ما عندوش ليمون باش يسقي يقدر يدير غير السيرو، يدير الماء هكا والسنيده ويخليهم حتى يغليو مزيان فوق البوطه ويسقي بها الكيكه وكيجيو زوينين البنات. هانتي كيجي ديسير زوين هكا البنات، حتى الوليدات كيعجبهم بزاف. انا البنات غادي نكمل كاع داكشي اللي عندي ونوريكم كيفاش يجيو في الاخر. هكا البنات كيجي الطبق في الاخير، كيجي زويون الديسير البنات. تقدروا ديريوه الا كانوا جايين عندكم شي ضياف، كانت عندكم شي مناسبه، كيجي بالطبقات هائل. وبالنسبه للتزيين البنات تقدروا تزينوه باي حاجه عندكم، تقدروا ديروا فيه الكركاع اللوز اللي بغيتو، اي حاجه تقدروا تزينوها بها. انا هاد الساعه هادي كنتوفر عندي غير الزبيب ود الشوكولا هذا، وهكا زينتو بهم وكيجي هكا الطبق وبالصحه والعافيه. صراحه البنات كيجيو زوينين هادو، عرفتوا يعطينا الصحه. وصافي البنات هنا غادي نقفل نسد الفلوق، ونتمنى يكون عجبكم هذا الفلوق هذا. ولكن قبل ما غادي نسدو غادي نبارطاجي معكم واحد دو باليط عاد خديتهم زويونين. انتم اول حاجه كاين هاد الباليط هذه ديال الدار فيها زوينه البنات، لي كولور اللي فيها زوينين. الباليط الثاني هدى بيوتي نيود، ولا الباليط الثاني هي ديال هدى بيوتي نيود البنات. غنخليها لكم ولكن باقي حتى تجي هكذا. هكا من الداخل كي داير. هذه البنات ماشي الفريغ الميطاتي ولكن زوينه ان شاء الله. غادي ندير لكم بها قريبا، ندير لكم بها شي ميكاب توتوريال. وصافي هنا وصلنا للاخر ديال الفيديو. نحبوا في الفيديو، يلا باي باي لكم، تصبحوا على خير.